السلام عليكم الاخوان والعائلة ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الموضوع اللي دار ضجه كبيرة بزاف هاد السيمانة. كاين واحد الشاب مغربي اللي دار شي حوايج اللي ما خصهمش يديرهم في سبته وتعدى على خوتو المغاربة، ومن موراها الشعب المغربي كامل هضر عليه. ودابا من مور هادشي كامل خرج وكيقول بغا يطلب السماحة من المغاربة. في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا شنو قال بالضبط ونشوفوا الاعتذار ديالو واش مقبول ولا لا. وما تنساوش اخوتي الا عجبكم الفيديو بارطاجيو وديروا like، اللي باقي ما اشتركش يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. يلا خليكم مع الفيديو. الفيديو اللي غتشوفوا دابا صعيب بزاف، خرج سب المغاربة كاملين وهددهم في السبته. غادي ندوزو منه مقاطع ولكن غادي نحيدو السب حيت ما بغيناش نوصلوه. هنا كاينين ناس كبار وصغار، وكيف ما قلت لكم حنا هنا عائلة وحده. وقيلا كثرت عليكم الهضرة، يلا نشوفوا ونعطيو الراي ديالنا. تما شحال انا نقول الفيديو هذا نعملوه حيت شي اخر تيحوى لي هذا نعملو نعاود كل نفس الماء يتحادى فيا ولا شي سبتاوي شعره واحدة شعره واحدة شي سبتاوي يخرج يتحادى تما شي سبتاوي. ومغربي اللي يدخل هنا ماشي شغل شكون يكون من كازا من تطوان فنيدق من رينكون من كاستيوخ وميما كندم ديما. وانا بيدي مغربي وكنحماق على بلادي وعندي الدار تما بلا ما نقول لكم. اقسم بالله والله ما نعقل عليه واخا يكون العيد عمي العيد عمتي ماشي شغلي. اقسم بالله والله ما نعقل عليه وتحادى فيها شي شعره تما انتم ما كتعرفوش في المغرب. ولا صيفطوا النوامر ديالكم privé تا وحده بلا ما نقول لكم اخوتي. اقسم بالله ماشي باطمان ولا مافيا ولا شي حاجة زايدة. حنا ماشي غادي ما حادث فيها حتى شي واحد. الحق دابا نحشيها لكم في سوتكم الا تحادى شي واحد نحشيوها لكم بلا ما نقول لكم. شوف والله ما نزيد نهضر والله حتى شوف تحادى شعره فيا يعني خرج من المغرب ولا في شي واحد ولا في شي غدر ولا شي حاجة. اقسم بالله حتى بنادم من المغرب. وما نساوش الاخوان هاد المومو هذا اللي قال لك الحموشي كيعرفو وغيصيفط النص ديال المغرب للحبس، يحبسوا فين يصيفطوهم فين يترباو. الراك يزبل فينا هنايا والارض المغرب شني نعسينا ولا نوضوا تخدموا نوضوا تخدموا تحت تشوفوا شني كاين هادشي هاد الباطل هذا اللي كيتاح على الناس. الله يا ودي حنا كنعرفوا الامن المغرب خدام، ما كنتوش كتخدموا في ال service. حبس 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 هنايا. نوقفك هنا ونقول لك جوج حوايج. الحاجة الاولى اللي هي انت معايش هنا في المغرب باش تحكم على الامن ديال المغرب. الامن ديال المغرب حنا اللي عايشين هنا اللي عارفين شنو كيسوى الامن ديال البلاد ديالنا. اما انت ملي كتجي هنا لبلادك كتجي كتضرب فيها شهر ولا 15 يوم وكتعاود ترجع عاوتاني. والحاجة الثانية اللي هي ان الامن ديالنا الامن المغربي ديالنا هو من احسن ثلاثة في افريقيا. ولا بغيت تعرف شكون هما الثلاثة، بوتسوانا، رواندا، وحنا المغرب. هاد الثلاثة هادو هما احسن اللي عندهم احسن امن واحسن استقرار في البلاد. ودائما الله الوطن الملك وبلادي يزين البلدان. الله نوضوا تشوفوا شكون اللي تعدى شكون معدي شكون اللي ماشي معدي. اما كان شي كالا كيطلع شي حراك يزبل فينا هنايا. الله يا ودي هو سيدنا مكمل مسكين وكيحلوا يزبلوا فيه كيحرقوا صفاي كيبقاو يزبلوا في سيدنا ماشي ما فيا انا. الله الوطن الملك لا ينصر سيدنا ربي يطول له في العمر واللي معدي ربي يتعدى عليه. هو الملك امير المؤمنين كيزبلوا فيه في اسبانيا فيما يحرك شي حرك يزبل في الملك. وانا كندافع عليكم على المخزن على سيدنا على كل شيء. الان كامل كندافع عليكم فيما تشوف شي حرك يزبل فيه قتل واحد عاود خرج لي اخر. سي الحموشي كيعرفني شني انا عمري ما تعديت على شي مغربي. تابعكم في قضية بالمخزن اللي جبدوني في ديك الكانالات غنتبعهم تنعرقني ما من الرواية يمشيو للحبس هذوك اللي جبدوني وعملوا تعلقوا التصويره ديالي. انا ماشي معدي، انا كنزيد مع المغاربة ديال المغرب ولا يسر سيدنا محمد السادس بحال الوالد ديالي. كتقول بلي انت ماشي حقار ياك. درت البحث ديالي ولقيت واحد الشاب تحياتي ليه من هنا كما نقول لي على سلامتك، كيقول بلي انت هو السبب باش رجع في حاله ماشي الامن الاسباني. شوفوا معايا الفيديو وانتم حكموا. السلام عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم. احنا رجعنا الحمد لله وبخير وعلى خير. الناس اللي كتسقسي عليا في انستغرام والفيسبوك والتيك توك، احنا رجعنا لتطوان بخير وعلى خير. بغيت نقول لكم الناس السبسه، اول حاجة الناس السبسه اللي تعاملوا معنا مزيان، تحياتي لكم والله يرحم الوالدين. بغيت نهضر على واحد النقطة اخوتي، لا واحد السبتاوي راه يطلع لكم الفوتو ديالو هنايا. هذا اخوتي اكبر حكام يتعدى علينا وجا عندنا اننا نخرجوا من ديك المدينه، فهمتي اخوتي؟ السبب ديالنا الوحيد لانه باش خرجت انا بحالي هو هذا الانسان هذا. اول حاجة دانا الفلوس، ضربنا وجبد علينا pistolet، فهمتي اخوتي؟ واللي كيقول حنايا المخزن رجعنا، حنا ما رجعناش المخزن، حنا خرجنا بوحديتنا اخوتي والحمد لله ما وقع لنا والو اخوتي. وهذا واحد فضل الله، مشاو التليفون مشاو الفلوس، ولكن اللي بقات الصح. شنو كتقول في هادشي؟ ما تخافش، عندي لك مفاجأة زوينة في الاخر ديال الفيديو. ها هما المغاربة دابا كيتشهدوا فيه وكيقولوا ليه الا دخل البلاد غادي يندم وما يلوم غير راسو. الشعب فايق وعارف كلشي. حتى بنادم من المغرب ما يبقاش يدخل تبع، غيبقى يطلع على البحر، غيبقى يطلع على البحر ولا غيطير ولا ما نعرف دير ماك شي اسرق السي. صافي هضرتي وساليتي، انا غادي نجاوبك. انت ولد الليريكا يا. وثاني حاجة، ولا كتكون انت عندك دارك في المغرب مرحبا بك للمغرب، ما تعطلش ولا تنستقبلك احسن استقبال. كيعجبني سميت امك راجل، فهمتي؟ مزغرت عليك امك اجي لهنايا ولا حنا نجيو لعندك، فهمتي؟ حنا نجيو لعندك، فهمتي؟ تنطيحو على الزمن بوك، فهمتي؟ ما تعرف الدقة منين جاتك ولد القهوة، تسنى نوبت حتى تجي لمدريد، مرحبا بك، غنلعبو معاك شوية، فهمتي؟ بين السبتاوي وليتي حكا والتبوتا شوف لا تحكي فيك حياتنا كاملة عاملة هاك فيتي طلب الموت وما عاوتاني هاد جينكيو عاوتاني خارج على الصباح عاوتاني. وقالوا لك الرجال كبارين صافي بيتا كينسي بنتيز شهر غبع وجهك. دابا انتينا كتخرج تبكي في تلفزيون اسبانيول، حنا عارفين علاش باش طلعوك اسبانيا، باش خليوك شي في السبته تقول لهم زعما انا راه حاميت على السيوداد. دابا سلام الله عليكم. كنتي كتحقر على المغاربة في الفيديوس، كنتي كتخرج في عينك، كنتي كتزبل، كنتي كتحدى، كتقول انت ما كتخاف من حتى شي واحد، انت هو البطل، انت هو ما نعرف شكون هو. اقسم بالله الا انت غبي يا رمان، وحق لا اله الا الله. عرفتي لو كنتي ذكي ما عمرك تتحدى المغربي، انت كتعرف المغاربة راسهم قاصح، المغربي عنده خرابح بحال خاسرة صاحبي، جوج بيهم عندهم في خانه واحدة. كيبانوا رجال على ود بلادهم وحقاره، ولكن في الواقع والمواقع هضره واحدة اخرى. هاد السيد يلا بغينا نهضروا عليه، دخل تيك توك ديالو لقيتو كيطلب هو مرته في اللايفات وكيبقى يهزها ويدير داكشي. انت اكبر مدلول كاين في التاريخ ديال الكره الارضية. اخوان دخلت عاوتاني درت محرك البحث ديالي، انا نلقى شي حوايج اش غنقول لكم، وقلت الحياة والدل. اودي الدل قليل على هادشي اللي شفت. عزلت بعض المقاطع وجيت باش نشاركها معاكم، يلا نشوفوها كاملين. Mira cómo te voy a dejar. Mira, levanta de ahí. Ya es hora de que me relaje. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? Déjame. Levanta. تهدى بتحدى المغاربة. ¿Qué te pasa a ti todo el día aquí? وانت ما بعد فيها صح. ¿Por qué no puedo salir? El mundo del exterior está lleno. صح. La rutina más bonita. سمحوا لي الاخوان على بشاعة المنظر. من بعد ما شافوا المغاربة الفيديوهات ديالو بداو يضحكوا عليه. شنو دار من بعدها؟ مشى جاب الصحافة الاسبانية وبعض المغاربة المقيمين تما باش يبردوا الوضع ويطلبوا عليه. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق كاملين بيكم. هادشي اللي غنقول لكم، انا ما عملت غير خير، وكنت عملت شي حاجة غتستعرف. غنقول لكم انا ضربت وعملت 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 وعملت. السلام عليكم اخوتي، فيها تحياتي للدراري ديالنا المغرب، واحد بواحد الدراري ديالنا تطوان. هذا السبتاوي كتسمى ما كيتعامل على النادي، يتعامل مع نادي الحق ولا قلبه بها، تبقاش معاك تصاوبنا غير هو وصلنا وقد تبدا شي شحال الناس وريني. شحال الناس والله الا قلبوا بها الرجولة. ما كنتحكر ولا ما كنتحكر اخوتي، مرحبا. تحياتي للدراري ديالنا، بارطاجيو الدراري ديالنا الفيديو. جرينا على ديك النادم اللي كيصرخ، ديك بوزبال اللي كيصرخ الدراري صغارين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخويا مغربي ولا وكتعرفوه مزيان، هذا كتعرفوه. انا نوفل كاستيو خو ضرب 10 يلا خارج عامين باش خارج ضرب 10 خارج سوق الاربعة. هذا الشيور ديالي هذا، وانا مضروب. هذا يخرج كاستيو خو، هذا ما عمل والو، هذا معامل عمل، اذا عمل شي حاجة عملها مع ديك الدراري الداخل. لا ماشي الدراري سيدي قاسم سوق ديك الدراري. هذا كاستيو خو يخرج لهم يأدي. وانا خارج من المغرب، هذيك بلادي، هذيك بلادي. هو يخرج عندهم يأدي حتى وهذيك بلادي. هذا الدراري الشام حتى ما ادى حتى شي واحد. هذا اذا انا مظلوم 5 ايام وانا كنشوف videos ديالي والعائلة ديالي مخلوعه ويما مخلوعه كلشي. لا اقسم بالله اللي جاب فيديو شي واحد انا كنضرب شي واحد ولا انا كنعمل شي حاجة. انا نعمل من الفرنك. طنجه الكويره كاينين مغاربة وسبتاوي رجال اخوتي. ها هو الكل الكل كنتعاملوا مع بعض. الراجل يجيبين السيرة انسان في الشكل. المانيا هذا، المانيا معلم مع ومكرو مافيا اخويا، معلم مع الناس. لا اخوتي اقسم بالله ما فهمتوش وصافي، ماشي باش نتعرج ليه ولا شي حاجة. ما تحكموش الحاجة، ما تحكموش الغربة. قولوا شحال الناس. Y te crees estas amenazas, son en serio, o sea, que cuando un marroquí te amenaza hay que tomarlo en serio, hay que tener precaución. Sí. No es que sea solo marroquí, es que es todo el mundo, que casi toda África y Holanda y Bélgica y todo el mundo, ¿no? O sea que yo ya no aguanto, o sea, sí, me han llamado para amenazarme, en TikTok también me amenazan, me han escrito amenazándome. Yo creo, yo no sé por qué me han hecho esto, porque esto no ha venido de la nada. Yo nada más he hecho un vídeo de risa, o sea, sacando una porra, poniendo la porra aquí y avisándole de que va a venir una batida, que el que tenga algún refugio, que se refugie, el que tenga una casa, que se meta en ella, el que no tenga nada, que se vaya al bosque, el que no tenga nada de nada. Que... وداك مومو ديال قبيلة ها هو رجع كيعتذر عاوتاني، وكما قلت لهم بجوج عندي لكم مفاجأة زوينة وخبار زوينة في الاخر ديال الفيديو، تفرجوا معايا. العائلة كاملة كتعيط لي كتقول شنو عملتي. السلام عليكم اخوتي المغاربة، انا ما عندي حتى شي مشكل مع شي واحد مغربي، انا عندي المغاربة عزازين ما كنتعداش، مغاربة خوتي كيما المغرب كيما اسبانيا، انا عندي خوتي المغاربة كنحسب خوتي. واصلا عملت الخلفية وعطيت لهم الماء، عطيت لهم ياكلوا، عطيت لهم يشربوا. هادو كلام اللي جاب احنا معاهم السيدي، ولكن اللي بغى يحمقني هو داك الكازال. تحية لي من هنا، عافيك اخويا البيضاوي ما كتعرج ما والو. خوتي المغاربة، الدولة ديالنا وملكنا الله يحفظو ويشافيه وينصرو على عديانو، والاباء ديالنا والاجداد ديالنا هما اللي ربونا على التسامح وعلى قلب الكبير. حنا الشعب معروفين بالكرم وحسن الضيافة، ماشي غير مع البراني بل مع ولاد بلادنا اكثر من البراني. ومرحبا بكم في بلادكم، الدار داركم والقلب مفتوح ليكم. حتى الا كان الخطا وقع ولاد بلادنا نسامحوهم، حيت المغاربة والمغرب كبار بالاخلاق ديالهم. ودابا انا جيت بغيت نعرف الراي ديالكم، واش متفقين معايا في التسامح ولا ما متفقينش؟ اللي متفق يكتب لي متفق، اللي ما متفقش يكتب لي ما متفقش. انا قررت نقرا les commentaires ديالكم كاملين وكل واحد غادي نجاوبو. وحتى هنا وصلنا لنهاية ديال الحلقة ديال اليوم، الوقت طار معاكم والله ما حسيتش به. خوتي المغاربة راكم عارفين القلب ديالنا كبير ومتسامحين، ومرحبا بخوتي المغاربة، مرحبا بكم في بلادكم، وتهلاو ليا في ريوسكم بشعار الله الوطن الملك، وعاش الملك وعاش المغرب، والسلام عليكم.